واحدة من العمليات المنتشرة كلش، اللي احنا شفناها وانتم شفتوها واحنا لاحظناها وانتم لاحظتوها، ومن قد ما تصير هاي العملية وترخص شوي شوي قاعد نشوف اشكال مو طبيعية وبشعة كلش. عملية نحت الجسم وشفط الدهون، body crafting، وانتم هناك فهمتوني اكيد. فهاي العملية يدخل الجراح بجهاز يكسر الدهون ويشفطها حتى يصير تحديد للجسم بشكل احسن. واكثر شيء ممكن ينشفط بهاي العملية هي 5 لتر دهون، وتقدر تسويها مرة ثانية. لهذا هي مو عملية لتنزيل الوزن، بس ذكرناها لانه الناس هيك تفكر. منو مسموح له يسوي هاي العملية غير الفاشينيستات؟ اللي يسويها هم الناس اللي وزنهم معقول وعندهم تجمعات دهون بمنطقة معينة مثل البطن، او بعض الرجال يصير عندهم دهون بالصدر او مناطق اخرى. مشاكلها انه ممكن يكون اكو شكل متعرج للجلد بعد العملية، او ممكن يكون اكو تنميل بسيط بعد العملية، او ممكن يكون تنميل دائم لان الاعصاب ممكن تتلف اثناء هاي العملية، او تتضرر الاعصاب مو تتلف يعني، او حتى مضاعفات على القلب والكلى، لان الانسان نام هو وزنه 85، قعد وزنه 75 او 70 او 80 وهكذا. انت لو مسموح لك تسوي هاي العملية تسويها؟ شنو رايك؟